بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات. نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. وكذلك نجزي المحسنين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. الله صدق يا شيخ. اللهم زد وزد. وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. الله بارك الله في عمرك ما شاء الله. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. ما شاء الله. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. ما شاء الله. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. الله. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. ما شاء الله. ومن